صدام حسين ينعدم؟ ينعدمون الخونة اللي باقوا العراق واللي يبوقوه الآن. صدام حسين ينعدم؟ صدام حسين مستقيم، عروبي، وطني، ابن أمة. صدام حسين محب الفقراء. صدام حسين ما يشوف امرأة بالطريق واقفة، إذا منزل من السيارة يحط يده على راسها ويبوس يديها.